Salam alaikum, اليوم غادي نتعرفوا على لو bilan في la quatrième science من la comptabilité générale. Donc le bilan غادي نلقاوه في les pages 46-45 من le plan comptable général marocain. Le bilan كما déjà قلنا est un tableau qui synthétise le patrimoine de l'entreprise, c'est-à-dire l'ensemble de ses avoirs et les dettes. Les avoirs c'est ce que l'on possède, يعني داكشي اللي في الملكية ديالي أو l'actif. Ou les dettes sont d'argent dû à quelqu'un, يعني des ressources اللي ديجا كاينين عندي ولكن ماشي ديالي ديال شي واحد اخر واللي غادي نلقاو في لا بارتي باسيف دو بيلون. لا ريبريزونطاسيون ديال لو بيلون كتكون على هذا الشكل، سي دو بارتي اكتيف اي باسيف واللي كيتكونوا من سكون ابل دي ماس واللي كيتسماو لي 5 ماس دو بيلون. بالنسبه لا بارتي اكتيف عندها لي ماس actif immobilisé, actif circulant hors trésorerie et la trésorerie actif. بالنسبة la partie passif, غادي نلقاو le financement permanent, passif circulant hors trésorerie et la trésorerie passif. بالنسبة la partie droite أو le passif غادي نلقاو فيها des ressources يعني المصادر ديال الفلوس يعني منين جاوني الفلوس. ولا partie actif غادي نلقاو فيها les emplois يعني فاش استعملنا les ressources ديالنا. لو كلاسمون ديال لي 5 ماس دو بيلون كيكون على شكل لو شيفر 5. لا كلاس 1 غادي نلقاو فيها لو فينانسمون بيرمانون، لا كلاس 2 غادي نلقاو فيها لاكتيف ايموبيليزي، لا كلاس 3 لاكتيف سيركولون اور تريزوري، لا كلاس 4 باسيف سيركولون اور تريزوري et la classe 5 la trésorerie actif et la trésorerie passif. بالنسبة لا بارتي الفوقانية ديال لو بيلون غادي نلقاو فيها لو لون تيرم يعني le financement permanent et l'actif immobilisé واللي كيكونوا à longue période يعني واحد لا دوغي اللي كتكون أكثر من عام. باغ اكزومبل بالنسبة لي كابيتال بروب فغادي نلقاوهم في لونتربريز واحد المدة كبيرة. بالنسبة لي دات دو فينانسمون نفس الشيء كتكون واحد المدة اللي كبر من 3 سنين أو 4 سنين. بالنسبة لاكتيف فلو ماتيريال دو ترونسبور ما يمكنش نستعملو في واحد المدة ديال شهرين 3 شهور، وإنما تنخدم به بواحد المدة اللي كتكون أكثر من عام. ونفس الحاجة بالنسبة لي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي كيبقاو أو سان دو لونتربريز لواحد لا بيريود اللي كتكون أكثر من عام. بالنسبة لو ميليو دو بيلون غادي نلقاو فيه لو كور تيرم اللي لي à l'exploitation de l'entreprise واللي كيكون اون دوغي اللي قل من عام. باغ اكزومبل لو فورنيسور ما يمكنش يعطيني واحد لو كريدي اكثر من عام، والا غادي نطيحو في لو فورنيسور ديموبيليزاسيون. بالنسبه لاكتيف سيركيلون فغادي نلقاو فيه مثلا ستوك دو مارشانديز اللي خصهم يكولاو في واحد لا بيريود اللي كتكون قل من عام، سينو غادي يتسمى ان ستوك دو سيكوريتي. وغادي نلقاو تاني باغ اكزومبل لي تيتري فالور دو بلاسمون اللي ممكن يبقاو عندي مثلا شهر شهرين ونبيعهم، دونك واحد لا بيريود اللي كتكون اقل من عام واللي هي ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز. بالنسبه لو با دو بيلون غادي نلقاو تري كور تيرم. باغ اكزومبل لو ديكوفير فهو ان موين دو فينانسمون اللي ممكن يوصل حتى ل10 ايام، يعني واحد المده اللي قصيره. ودو ميم بالنسبه لا تريزوري اكتيف تتكون عندي لا كيس ولا بنك اللي ممكن ناخذ الفلوس في اي وقت بغيت. بالنسبه للفينانسمون بيرمانون اول حاجه سي اون ريسورس، ثاني حاجه بيرمانونت يعني دورابل. لو فينانسمون بيرمانون كيتكون من 3 كاتيجوري دو فينانسمون. اولهم les capitaux propres. Ce sont des ressources fournies par l'exploitant ou par les associés de l'entreprise et qui ont maintenu d'une manière durable. يعني فلوس اللي كيجيبهم l'exploitant إلا كان مول الشركة بوحدو، أولا دي زاسوسيي إلا كانوا شركاء وقرروا يديروا شركة وكل واحد كيساهم في ان بورسونتاج من لو كابيتال واللي كنحتفظوا به au sein de l'entreprise بصفة دائمة. La deuxième catégorie ديال le financement permanent هما les dettes de financement. Ce sont des dettes qui ont été fournies par des tiers fournisseurs d'immobilisation ou les banques et qui doivent être restituées ou remboursées à plus ou moins longue échéance. Ce sont les dettes. أول حاجة les dettes هما une ressource، وثاني حاجة à rembourser à plus ou moins longue échéance، يعني نرمبورسيهم في واحد المدة طويلة وغالبا كتكون
أكثر من 3 سنين أو 4 سنين. La troisième catégorie ديال le financement permanent هما les résultats. Les résultats sont celles créées par l'entreprise elle-même à la suite de son activité qui ont été laissées à sa disposition. Ce sont les profits. فكل عام l'entreprise كتخرج un résultat اللي ممكن يكون bénéficiaire أو déficitaire. إذا كان résultat bénéficiaire يعني des profits فملي كنديرو l'assemblée générale أو الجمع العام فكنقرروا واش نفرقوا les profits على les associés على حساب كل واحد و لو بورسونتاج فالساهم في لو كابيتال اولا نقرروا ما نفرقوش هاد لو بروفي ونزيدوه لي كابيتال بروبر اللي غادي يعاوننا باش نطوروا مثلا لاكتيفيتي ديالنا ونزيدو من لي كابيتال بروبر يعني نزيدو من لو نيفو دي انفستيسمون. دونك في لو فينانسمون بيرمانون عندي 3 كاتيجوري دو فينانسمون. اولهم لي كابيتال بروبر اللي كيكونوا ديال ليكسبلواتون الا كانت لا سوسيتي ديالو بوحدو اولا لي زاسوسيي يتجمعوا. ثاني حاجه لي ديت غادي يكون دي زومبران يعني اون ريسورس دو فينانسمون ولكن ا لونغ بيريود اولا لو ريزولطا اللي هي اون ريسورس كريي بار لونتربريز elle-même. بالنسبه لاكتيف les actifs sont classés par ordre de liquidité croissante. شنو هي la liquidité? La liquidité est la possibilité d'un actif d'être acheté ou vendu rapidement. يعني القدرة على les actifs أنهم يتشراو أو يتباعوا دغيا أو لا يتحولوا لا liquidité يعني يتحولوا الفلوس. Par exemple, إلا قارنا بين matériel de transport et les titres de participation فغادي نلقاو بلي titres de participation سهل يتباع على لو ماتيريال دو ترونسبور وبلي لو ماتيريال دو ترونسبور غادي يحتاج مده طويله باش اننا نلقاو اللي غادي يشريه. الا قارنا بين تيتر دو بارتيسيباسيون او ستوك دو مارشانديز غادي نلقاو بلي ستوك دو مارشانديز سهل يتيكولا و ترانسفورما لارجون اقل مده من تيتر دو بارتيسيباسيون. وإلا قارنا بين ستوك دو مارشانديز و لي تيتر فالور دو بلاسمون فهاد لي تيتر دو فالور دو بلاسمون ممكن نشري اليوم ان تيتر دو سيمانه اولا يومين ونبيع لو تيتر يعني لي تي في بي بلو ليكيد على لو ستوك دو مارشانديز. وإلا قارنا بين لي تيتر فالور دو بلاسمون وبين لا بنك يعني ان شيك بانكار غادي نلقاو بلي لو شيك بانكار اي بلو ليكيد كو لي تي في بي. وإلا قارنا بين لو شيك بانكار وبين لا كاس غادي نلقاو بلي لا كاس ديجا هي سي ان ليكيد يعني غير ديري ديك في الصندوق وز الفلوس يعني تري ليكيد. Donc, l'actif immobilisé est moins liquide, l'actif circulant est peu liquide, ou la trésorerie est très liquide. بالنسبة لو passif, les passifs sont classés par ordre d'exigibilité croissante. شنو هي l'exigibilité et le caractère d'une dette qui est venue à terme. ou la dette اللي وصلت l'échéance ديالها. Par exemple, ناخدو la trésorerie passif exemple découvert. Découvert c'est un moyen de financement اللي ممكن تكون لا ديغي ديالو 10 ايام. دونك ديك 10 ايام خصك تحضر الفلوس. دونك لو découvert est plus exigible que le fournisseur. علاش؟ حيت لو fournisseur كيعطيني parfois un crédit اللي ممكن يوصل حتى ل 3 شهور. دونك لو découvert est plus exigible que le fournisseur. إلا قارنا بين لو fournisseur وبين لي ديت دو فينانسمون غادي نلقاو بلي لو fournisseur est plus exigible que les dettes de financement حيت لي dettes de financement ممكن تكون عندهم une durée اللي كتفوق 3 سنين. Donc le financement permanent est moins exigible, le passif circulant est peu exigible, la trésorerie passive est très exigible. Le bilan, la partie passive ce sont les ressources ou la partie active ce sont les emplois ou les emplois ضروري ديما خصهم يكونوا كيساوي لي ressources. Donc le total actif غادي نلقاو خصو يكون كيساوي لو توتال باسيف. علاش؟ حيت لي زومبلوا ديما كيساويو لي ريسورس. بالنسبه لي فارياسيون دي بيلون فلو بيلون ممكن اشاك فوا يتبدل ممكن كل نهار يتبدل selon les opérations اللي كدير لونتربريز. ولكن parmi هاد لي زوبيراسيون كاينين دي زوبيراسيون اللي عندهم تاثير على لي كابيتال بروبر يعني كيبدلوا لو مونطون دي كابيتال بروبر وكاينين دي زوبيراسيون اللي ما كيأثروش على les capitaux propres. Exemple ديال les opérations ayant une incidence sur les capitaux propres. Maintenant, des nouveaux apports à l'entreprise.
باغ اكزومبل في الجامع العام ديال هذا العام قررنا اننا نزيدو من راس المال اولا لو كابيتال سوسيال. دونك لو كونت ديال لو كابيتال سوسيال غادي يتبدل، يعني لا روبريك ديال لي كابيتال بروبر غادي يتبدل. Le deuxième exemple, vente de marchandises, cession des immobilisations, générant des bénéfices ou des pertes. يعني أي حاجة بعتها بقل أو كتر من لا فالور ديالها فهي غادي تعطيني ان ريزولتا بينيفيسيير أو لا ان ريزولتا ديفيسيتير، وكنعرفو بلي لو ريزولتا داخل في لا روبريك ديال لي كابيتال بروبر. دونك أي تغيير في لو ريزولتا غادي يغير لينا من لي كابيتال بروبر. Le troisième exemple, le retrait de fonds هو العكس ديال لي زابور دو نوفو à l'entreprise، يعني عوض ما تزيد من لو كابيتال سوسيال فاحنا غادي ناخدو قرار ديال اننا نقصو من لو كابيتال سوسيال. المهم هو تبدل لو كابيتال سوسيال، يعني غادي تبدلو لي كابيتال بروبر. بالنسبة لي زوبيراسيون sans incidence sur les capitaux propres, par exemple acquisition d'un lot de marchandises ou là l'immobilier. فلا سول اوبيراسيون اللي كندير هي كنخرج الفلوس من لا بنك اولا لا كاس وكنشري بهم لاكتيف ايموبيليزي اولا لاكتيف سيركيلون، يعني نفس لو مونطون اللي نقص من لا كاس هو نفس لو مونطون اللي تزاد في لاكتيف سيركيلون اولا لاكتيف ايموبيليزي. دونك ما عندهاش اي تاثير على لي كابيتال بروبر. Le deuxième exemple, le règlement d'une dette au recouvrement d'une créance. Par exemple, أنا recouvrit une créance. Donc déjà في le bilan غادي يكون عندي un poste سميتو créance client et compte rattaché اللي غادي يكون عنده واحد لو مونطون. هاد لو مونطون غادي ينقص حيت لو كليون خلصني، en même temps في لاكتيف نيت غادي تزاد لو مونطون ديال لا بنك اولا لا كاس. دونك لي كابيتال بروبر ما غاديش يتبدلو. لو دوزيام اكزومبل انا خلصت لو فورنيسور، دونك الفلوس غادي يخرجوا من لا بنك اولا لا كاس، يعني غادي تنقص لا تريزوري اكتيف، ولكن دو ميم غادي تنقص لو باسيف سيركيلون اللي هو لو فورنيسور. دونك غادي تيكيليبرا لاكتيف مع لو باسيف، دونك ما كاين حتى شي تغيير على لي كابيتال بروبر. Le troisième exemple, le transfert de fonds entre banque et la caisse. Donc كنبقى ديما في لو نيفو اكتيف، فلوس خرجوا من لا بنك ومشاو لا كاس اولا خرجوا من لا كاس ومشاو لا بنك، يعني لي كابيتال بروبر ما كيتبدلوش. ناخدو اكزومبل ديال لي زوبيراسيون ayant une incidence sur les capitaux propres. Le bilan de l'entreprise Alpha au 31/12/2013. هذا هو لو بيلون ديال l'entreprise Alpha اللي ديجا équilibré، l'actif كيساوي le passif un montant ديال 140,000. Le 2 janvier 2014, l'entrepreneur vend un lot de produits finis ayant coûté 10 000 à 8 000 dirhams contre espèces. Donc les comptes concernés هما le compte de produits finis en la caisse. أنا بعت les produits finis، donc les produits finis غادي نقصو ب 10 000. Par contre la caisse غادي تاليمونطا ب 8 000، ولكن غادي تكون عندي اون فارياسيون ديال 2000 اللي غادي تكون اون بيرت حيت خسرت فيها. الا مشينا لو بيلون غادي نلقاو لي كونط كونسيرني هما لو برودوي فيني ولا كاس اللي بجوجهم كاينين في لاكتيف. لي برودوي فيني كنا غادي نقصو ب 10000، يعني غادي ينتقلوا من 20000 حتى ل 10000، و لا كاس غادي تاليمونطا ب 8000، دونك غادي تولي فيها 18000. لو توتال اكتيف غادي تبدل وغادي تولي فيه 138,000. دونك هنا ما غاديش يبقى عندي ليكيليبر بين لاكتيف و لو باسيف. لاكتيف فيه 138,000 و لو باسيف فيه 140,000. دونك باش نيكيليبريو لو بيلون غادي خصنا نستعملو 2000 ديال لا بيرت، واللي غادي نديروها في لو بوست ديال لو ريزولتا. لو ريزولتا في هذه الحاله est un résultat déficitaire, donc غادي يكون moins 2000. لو توتال غادي يولي 138,000، ولكن لي كابيتال بروبر ما غاديش يبقاو 100,000 ولكن غادي يوليو 98,000. دونك لوبيراسيون ديال انك تبيع شي حاجه بثمن اكثر اولا قل من لا فالور ديالها غادي تكون عندها une incidence sur les capitaux propres. Le deuxième exemple, le bilan de l'entreprise Alpha au 31/12/2013 se présente comme suit.
Le 3 janvier 2014, l'entrepreneur achète un lot de marchandises à 13 000 dirhams, règlement par chèque. Donc, les deux comptes concernés هما la marchandise ou la banque. La marchandise غادي تزاد ب 13000 درهم. Par contre, la banque غادي تنقص ب 13000 درهم. Déjà, في le bilan عندي la marchandise ب 15000 درهم، غادي نزيد لها 13000 درهم غادي تولي 28000 درهم. ولا بنك كانت فيها 20000 درهم، غادي نقصو ليها 13000 درهم غادي تولي 7000 درهم. لو توتال غادي يبقى 140000 درهم. دونك كاين ايكيليبر بين لاكتيف اي لو باسيف و لي كابيتال بروبر ما غاديش نقيسوهم، وغادي يبقاو بان مونطون ديال 100000 درهم. دونك لا سيونس بروشين اللي غادي تكون لا 5e سيونس غادي نديرو 3 زيكزيرسيس على لو بيلون اللي غادي نحاولو فيها نخدمو لي زيكزيرسيس اون ديتاي دقة دقة باش نفهمو توت لي ميكانيزم ديال ليلابوراسيون ديال ان بون بيلون.